العيد غالي اصاحبي علينا العام. لو كنطلبوا من الحكومة تخفف علينا شوية. هي الولاد السوالم ديما تابونا عند الدري، قدم محتوى ناضي حيما وشكرا. تبارك الله عليك اسيدي. فين الرجاء؟ فين الرجاء؟ صافي. كاين كاين كاين. تبارك الله. الله يسخر الامور. الله يسهل عليك. الله يسهل. كيكونوا رجال. كاين تبارك الله عليك. الله يسخر الامور. ولد عمك ولد عمك. تبارك الله. السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا بصحة جيدة. اليوم الاخوان كنتواجدوا في سوق حد سوالم. كيف ما كتعرفوا الاخوان، عيد الاضحى على الابواب، والاثمنه كتكون مختلفة من سوق لسوق على حساب السلالة ديال الحولي والجودة ديالو. ومعايا خويا النبي غامو حسين. السلام عليكم، مرحبا بكم الاخوان في قناة ديال يحيى مبشور. المهم اليوم راه جينا لحد سوالم وبغينا نشوفوا الحولي جديد. كان قال لي في commentaire باغا نجي معاك لشي فيديو. قلت ليه خصني، قلت ليه ديني معاك ويدير لي على قد فمي. قال لي يلاه راه غادي لحد سوالم زيد قدامي. قلت ليه انا يلاه. مرحبا سيدي، مرحبا بكم الدراري. المهم نتمنى هذا الفيديو يعجبكم بزاف. راك عارفه يحيى، يعني بلا ما نوصي، كاينين بعض المرات كاينين شي حوايج في السنة راه معروفين ديال الحول، راك عارف يعني الكرون ديالو خصهم يكونوا هما هذوك، عينين خصهم يكونوا هما هذوك، الديال خصها تكون فايته الركبة بحال هكا، تكون فايته الركبة، فهمتي؟ وما يكون فيه لا، ما يكون فيه لا ولسيس لا والو، فهمتي؟ عمر الخير راه موجود، راه انا نقول لك نصافي خاطرك. نور الدين، كاين الخير، كاين الخير، كاين الخير، اللهم بارك. كاين وكاين الزين. ولد عمك ولد عمك. هاد الربطه هادي ça marche pas. كاين هذا مليح. ثاني هذا واو دخلتي واش شريت؟ هذا باين مع تعطل باين. على حساب الولسيس تكون هاد البلاصة تكون ديما شوية عريضة، تكون شوية والعماره، فهمتي؟ خص يكون عارض، تكون شوية بحال هكا. 94 الاخوان. ما شاء الله تبارك الرحمن. منين المرقد هادو؟ ذاكره مذاكرة، المرقد ديالهم من المذاكرة، ولكن مليح. ثم الاخوان ما شاء الله تبارك الرحمن. زين زين تبارك الله زين. شحال كيقول فيه؟ شحال تيقول؟ 130. ما شاء الله. كاين الثمن شوية، المهم المليح راه داير الثمن. هذاك الشيء اللي كاين. واش باك السوق نازل اليوم ولا طالع ولا؟ بين وبين. حيت باقي الوقت 15، فهمتي؟ يلاه باقي الشاري ما يدخلش دابا، الشاري باقي ما داخلش. ومنين المرقد ديالو؟ من هنا؟ ولاد سعيد دكالة. ولاد سعيد الاخوان. ماشي دكالة. ديال طاليان هادو البلاد. طاليان عندهم السردي، زعما الطاليان يكونوا احسن منا دابا. شنو كسيبه الطاليان يكونوا من طاليان. دابا ما احسن حنا ولا هما في الكسيبه؟ المغاربة المغرب. المغرب هما عندهم واحد ال qualité، حنا عندنا واحد النوع ديال ال qualité، كل نوع عنده سلعه، فهمتيني؟ سعيد الفريال الواحد الاخوان. كرا عامرين 4500 درهم. 180 بجوج. المهم الاخوان تقريبا راه. احسن حول اللهم بارك في حد السوالم شفنا اليوم. شحال الثمن؟ 8000 درهم. ولكن راه المهم راه درنا السوق كامل وبقاتني qualité اخرى. اللهم بارك. وبقاتني شوف انت المرة مرقد منين؟ تبارك الله. هذا الشوكة يعني راه même pas الشوكة راه قريبه يعني. سليم الضجيج. سليم الضجيج الكسيبه ديالو. الكسيبه ديال من مول الكسيبه. تبارك الله. شي حاجة مرحبا. المهم راه سليم هذا الدري راه ولد الشوكة. مرحبا. قلت لي بلاصة بالضبط عند péage l'autoroute. péage حدا ال péage ديال l'autoroute راه معروف سليم، راه معروف تما عنده الحولي تبارك الله راه موجود. راه تبارك الله هاد الحولي راه اللهم بارك راه ماشي راه احسن تبارك الله احسن حولي شفناه اليوم في حد السوالم. تبارك الله. هو غيخلي لنا النمرة وغنخليوها لكم الاخوان اللي بغى، راه اللي بغى المليح. المهم اللي بغى المليح qualité اخويا وال qualité معروفين بالمليح. كاينه الغليظة بحال هادي وكاينه الرقيقة. كاين شي حاجة اكثر من هادشي كاع، شي حاجة ديال l'inox super. تبارك الله. النمرة اخويا 07 07 اخرى 59 37 31. خويا سالم الله يحفظك ليا. الله خويا سالم تبارك الله. الاخوان هذاك الحول اللهم بارك كنا كنصحابو رباعي طلعتني تبارك الله. يعني راه عنده عامين، يعني عامين تبارك الله راه اللهم بارك. حتى الدراري سبحان الله العظيم راه تنعرفوهم، راه كيجيو تما عندنا العمالة الحي حساني. هذاك الشيء اللي كاين تما ولاد حي حسان. بلاتي نجي عندك انا نجي عندك. شحال مشاو هادو اللهم بارك؟ حوليه 46 لوحده. انت راك عارف. اجي نشوفوا هذيك الشريفيه اش بغاو. اللهم بارك. كاين موجود خير، موجود خير. شو هذا تبارك الله ما شاء الله. مليحة يا موجود خير اللهم بارك. هما الاخوان العشارس. اللهم بارك. سطاير الكورة. شحال تيقول؟ شحال تيقول؟ كله وثمن 29 الواحد. شو مقيين ورا دابا ما فيهم لا غير شي ثلاثة. القناة ديالكم شناهي؟ عطاوها لك يحيى المبشور. شنو عطاوها لك؟ العيد غالي اصحيبي علينا العام. راه غالي على الجميع. لو كنطلبوا من الحكومة خفف علينا شوية. يكون خير يكون خير. شوف راه اي حاجة رزق الله سبحانه وتعالى. راه دابا راه نتوما راك عارفين راه بعض المرات واش هذا العيد اللي غتعيد راه عيدتي شحال من عيد ما كان ما عندنا بحال هذا العام. هذا العام كاين الغلا شوية هذا العام. كاين الغلا دابا ولكن الصراحة الدقة اخويا فهمتيني. ان شاء الله ما غادي يكون الخير. اسمع شوف ان شاء الله ما غادي يكون الخير. راه دابا شحال من عيد حتى كان ما كنتي بلاش، راه حنا كنا بلاش، راه كاينين جاو شي عيد كنتي بلاش، غتجي واحد السويمينه تبارك الله كيسر فيها الله. كنتي كتعرف هذاك الشيء ملي كيزاو. وحتى شوف ان شاء الله ما غادي يكون الخير. راه الانسان خصو يدير اليقين ديالو بالله. وي وحنا دايرين توكلنا دابا بالله، ما دايرين بالعبد، دايرين توكلنا بالله سبحانه وتعالى. والرزاق الله، والرزاق هو سيدي ربي الكريم عز وجل. ان شاء الله ما عرفتش الحولي ديالك فين. والعلم لله. العلم. قاسم الله غادي نتلاقاو معاكم دابا. لا ربي اللي لاقانا. السبب يتعاونوا مع المحسنين كيشريو لي كذلك. والله يسخر الامور اخويا، الله يسهل عليك. انا كون كان بيدينا ان شاء الله الله ينعاونوا. الله راه باينة بالوجود ديالكم، باينة فيكم والله. الله يكبر بكم، الله يحفظكم. الله راه باينة بالوجود. الله يسهل عليكم. راه السوق مشى، السوق يبان لي مشى وقع ياك. السوق كان عمر عمر اللي غادي، عمر اللي غادي. راه سوق مشى سوق جا، سوق مشى سوق جا، عيد مشى عيد جا. حمك الوالدين. داكشي اللي العمر. ولكن حنا جينا دخلنا معطلين شوية، السوق كيبغي، ولكن الصباح كان هو الصباح تبارك الله من تدخل من الليل مزير تبارك الله. كان الصباح جاي عامر الصباح تكون bloqué على الجد. الحد جاي الى كتاب ان شاء الله، الحد جاي يكون خير. اللهم امين. تبارك الله عليك، الله يسخر الامور، الله يعافيك. تبارك الله عليك، الله يعاونك. يا الله بويحه مرحبا بك اليوم عندنا. الله يحفظك. مولا شي مرحبا بك. المهم الاخوان راه واحد الدراري شوف. المهم الاخوان جينا شوية، خليه يحيدوا شوية. جينا شوية معطلين، بانت ليا الخرفان قليله شوية في السوق، ولكن قالوا لنا كان باللي راه كان في الصباح، كان في السوق كانت البهايم وكان شاري شوية، فهمتي يعني ماشي ما كاين والو. لا كل واش يقول، كاين اللي كيقول لك الشاري قليل، كاين اللي كيقول لك الشاري كان في الصباح. ومن الخير راه موجود الاخوان، الانسان يدير يقينه في الله سبحانه. هذاك الشيء اللي كيكون شي ان شاء الله غيعيد الاخوان، داك الشيء اللي كاين. ومرحبا بكم الاخوان. راه يحيى راه تعلم يشري الحول. المهم خويا النبي غير معايا ديما. علمته قلت لي الدياله، العينين، العينات، ناضي السي محسن، الولسيس، فهمتي؟ الحليب تيكون مزيان.